سلام بنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم لكم tarte glacée بالاناناس. دوزوا لطريقه التحضير والمقادير في نفس الوقت. عندنا هنايا 6 les sachets ديال البسكوي طبيعي بدون نكهه. كناخذوا le hachoir وكنطحنوهم. من بعد ما كيطحنوا لينا كنزيدو داك اللي كنا طاحنينه من قبل، كنزيدو عليه نص كاس ديال الزبدة. من بعد ما كنزيدو عليه نص كاس ديال الزبدة كنعاودو نطحنوه حتى كيتجانس لينا الخليط مع بعضياتو. من بعد كنجيبو moule وكنفرغو فيه الخليط ديالنا، كنقادو ليه الوجه ديالو. من بعد ما كنقادوه كنديروه في الثلاجة حتى كيبرد. من بعد ما كنساليو ال moule ديالنا كنديو نديروه في الثلاجة. كنجيو هنا باش نحضرو crème chantilly. كناخدو نص لتر ديال الحليب، كناخدو sachet ديال ال flan من الحجم الكبير اللي كيكون بالسكر، ما كنحتاجوش نديرو السكر في الكريمة ديالنا. كنحتاجو جوج معالق ديال ال crème pâtissière بنكهه الحامض. كنخلطو كلشي على البارد. من بعد كنديو فوق البوطه مع التحريك حتى كيبانو لينا الفقاعات، كيولي الخليط ديالنا كريمي. بعد كنطفيو عليه البوطه، كنجيبو ال moule ديالنا من الثلاجة، كنفرغو مباشرة فوق منه الخليط، كنوزعوه على الجناب، كنديرو الطبقة فوق البسكوي كنوزعوها. من بعد ما كنقادو لها الوجه ديالها كنحطوها على جنب. كنجيو هنا باش نحضرو crème chantilly. كنجيبو نص لتر ديال الحليب اللي يكون بارد، كنكونو دايرينه في ال congélateur من قبل. كنجيبو هنا ال sachet ديال ال crème chantilly حتى هي كتكون في ال congélateur بدون نكهة. كنطلعو الكريمة ديالنا. من بعد ما كطلع لينا الكريمة ديالنا كتولي لينا على هذا الشكل هذا. كنعرفوا الكريمة ديالنا صافي راه وجدات. من بعد كنجيبو ال moule كنفرغو فيه الخليط ديالنا، كنفرغو الخليط ديال الكريمة وكنبداو نوزعوه، كنقادو على الجناب، كنقادو ليها الوجه ديالها. من بعد كنجيبو الاناناس كنبداو نزينوها هنايا في الطريفة ديال الاناناس. تزيين اختياري، يمكن لكم تزينوا بال fraise والكيوي. انا هنايا كانت متواجدة عندي واحد الحبة ديال الاناناس ولا نستعملها، كل واحدة على حسب الذوق ديالو. من بعد كنجيبو هنا واحد الحبة ديال البنان اللي كنقويها وكنقطعوها دوائر. كناخذ القطع ديال البنان ديالنا دوائر، كنبداو نستفوه على هذا الشكل دائري. كيجي الشكل ديالها على هكا. من بعد كنجيبو الناباج كنبداو ندهنو فيها من الفوق باش تبدا تعطينا ديك اللمعة. كنديوها للثلاجه تبرد. من بعد ما بردات لينا كنخرجوها وكنقطعوها. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي. كنتمنى la tarte ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنشكر كاع الناس اللي كيدعموني وكيتسناو الجديد ديالي، وشكرا.